عسلامة. عسلامة. لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. اليوم هبطنا للشارع التونسي نحكيو على المواطن. توا الشهرية تززيه لاخر الشهر ولا لا؟ به. أول حاجة نقول إن شاء الله كل عام وأنتم حي بخير، الشعب التونسي والإعلام، إن شاء الله تونس ديما بخير. واحد أو كي تقول لي معناها الشهرية تكفي المواطن التونسي وإلا لا؟ به. أولا كي نبنيو على غلاء الأسعار، إذا كان الانترنت والضوء والماء متطلبات معناها داخل الأسرة، عندك ولدك يقرأ، عندك ولادك يقراوا، المعيشة كل يوم، اللحم ومتطلبات الحياة اليومية، هذا ما كل point d'interrogation ولا entre parenthèses، باش ينجموا يقاوموا عائلة كاملة ولا لا؟ به، هو شهر حال على تقاعد، يخلص ماء، يخلص ضوء، يقري ولاده، ياكل، شو باش يعمل؟ في وقت اللي ياكل الموظف هذاك كرس حياته، عطى صغره، عطى شبابه، عطى من وقته في صحته، على حساب عائلته، على حساب صغاره. وقت اللي يخرج لل retraite يتمنى يمشي يعمل عمره، يتمنى يمشي يعمل voyage. ريتك التاريخ هذاك كل هو عداه فك المؤسسة هذيك، ما عندي حتى مزية، خلص كونت اجيال وكونت معناها اللي يمليها عليا الواجب. لكن هنا السؤال المطروح: هل المتقاعد عنده كما نقولوا نحن budget اللي الدولة تخمم عليه؟ خاطر وقت اللي باش يخرج retraite كما نقولوا نحن la liberté، خلى الشغل نتاعو، عطاه معناها وضميره مرتاح، donc يلزمنا نحافظوا على ما تبقى من حياته. نجم يعمل عمره، ينجم يعمل voyage، يهز مرته يفرهدها، خاطر هذيك عشيرة عمره، هذيك ضحات معاه، هذيك هزت معاه وذن القفلة، هزت معاه وذن القفة. إذا كان معناها يتقاضى في شهرية في التقاعد نتاعو، هي كان قبل ياخذ كما نقولوا نحن في الامتيازات، يتنحاو الامتيازات تبقى شهرية. زعما الشهرية هذيك باش تنجم تكمل المسيرة نتاعو؟ نقطة استفهام. وقت اللي انت تحط يدك على المدلينة، على البرقدان، على البنان، تلقاه ب 20، تلقاه ب 10، تلقاه ب 15، شو باش يعمل هنا؟ يقري ولاده؟ نحي البنان ونحي البرقدان ونحي et cetera، يقري ولاده، ما يعملش عمره. ريتو وصلنا حتى باللي باش تحسبها انت تخلصها الفاتوره، تقول انا خدمت بلادي، ما عندي حتى مزية مع بلادي، وخدمت بضمير واكثر من الضمير، بلادي اعطتني. لكن وقت اللي انا نخرج retraite يلزم على الاقل اكل المتقاعدين هذاكم، انا ما نعتبرهاش معناها تمس معناها في احساس الموظف التونسي اللي كرس حياته باش تمس معناها في كلمة التقاعد. شرف لي انا كي نخرج التقاعد. تعرف شو معناها؟ معناها كي نخرج تقاعد راسي مرفوع، نخرج معناها كما نقولوا نحن نظيف، مخي نظيف، ما عندي حتى مزية على بلادي. لكن اذا كان تشوف غلاء المعيشه، شوف كيلو اللحم قداش، شوف المتطلبات الحياة قداش، شوف انت معناها الموظف وقت اللي يخرج retraite ويتقاضى كل شهر شهريا، شو باش يعمل هنا؟ شنو اللي باش يعمل؟ انت وقت اللي معناها اولادك مستحقين ليك، الشهرية كي باش تاخذها، ما نجمش انا نطيح ولدي en panne، لازم يكمل المسيرة نتاعو. ونحن نقولوا معناها في تقاليدنا: وراء كل رجل عظيم امراة. صحيح، لكن وراء كل نجاح ثم بو مع ابنائه، ثم بو، لانه بو الصناعة نتاعو هو تربيه اجيال وصناعة اجيال اللي هما ابناء باش يخدموا مستقبل تونس. انا نحمي ولدي، باش نحمية بالشهريه، نحي les impôts، نحي ندرى شنو، نحي القروض، والباقي تاخذه انت. زعما اللي باش تاخذه انت شو باش تعمل؟ كلمة الختام. كلمة ختام، انا نقول معناها ان شاء الله كل عام واحنا حيين بخير. ان شاء الله تونس بحول الله عند رجالها اللي نجموا قادرين باش يعطيوا لكل انسان خدم تونس. ما عندنا حتى مزية مع تونس. ان شاء الله ينظرون بعين الاعتبار الموظف اللي كرس حياته واللي خرج مرفوع الراس واللي خرج بمحبته معناها للناس. ان شاء الله يتلفتونا. انا امنيتي معناها نعمل عمره، ما عملتهاش عمره لاني انا معناها ربيت ولادي، لاني انا معناها رسالتي انا معناها هو العلم. يلزمني نحافظ على اولادي، نزرع فيهم حب معناها البلاد، نزرع فيهم باش يخدموا بلادهم، نزرع فيهم باش ما يغادروش بلادهم. الى انا وصلت وخذيت القرار عن تروي وكونت لك معناها مجتمع سليم اللي ولدي غدا يحب يخدم بلاد. هاي انا هاني معناها ضحيت، ما عملتش عمره. ريت احنا وين وصلنا؟ انا امنيتي نعمل عمره. هذاك معناها كما نقولوا احنا اللي خدمته في عمري كامل ولميته كان معناها احلامي نعمل عمره. ان شاء الله الله لا يحرم منها مؤمن. انا بجلت اولادي، ان شاء الله ربي يباركش معناها يكون لي نصيب واني نعمل عمره. هذيك هي معناها ان شاء الله يا رب. الأمنية الوحيدة. ان شاء الله، ان شاء الله. 26 يكون خير. شكرا. على تونس، وان شاء الله ربي يحفظ تونس من كل شر، وان شاء الله ربي يحفظ تونس، خاطر تونس راهي باهيه، تحب ولا تكره، راهي تونس معناها عزيزه وغاليه علينا بكم انتوما، وتونس راهي برجالها، وتونس راهي بنساها. انا كي نشوفك انت معناها وسيلة اعلامية لا لشيء الا لكل مواطن من حقه باش يتكلم، من حقه باش يوصل معناها ما يخالج معناها الافكار نتاعو. ان شاء الله ربي يبقى عليها تونس امين يا رب. خير، وان شاء الله كل عام وتحية. شكرا لك. عايشك.